السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين. يلا نجرب نعمل الطعمية ونجهزها ونشيلها في الفريزر للسحور في رمضان. هتنجز معاكي وتوفر معاكي وقت واحلى كتير من اللي بتشتريها من بره. على الاقل دي مضمونة بزيت نظيف، وكمان النتيجة خطيرة جدا زيها زي اللي بنشتريها من بره. هقولك على كام نصيحة تخلي الطعمية معاكي باللون الاخضر الفاتح ده، والطعمية تبقى معاكي هشة ومنفوخة مش مكتومة. فيلا بينا نبتدي الوصفة، توكلنا على الله. هستخدم نص كيلو من الفول المدشوش، نقيته كويس جدا وغسلته اكتر من مره ونقعته في ميه لمده 12 ساعه. يفضل ان مده النقع ما تقلش عن كده، ممكن تزيد لما تيجي تكسريها تلاقيها بتتكسر معاكي بسهوله. استخدمت 3 وحدات من البصل الاخضر، حجمهم صغير مش كبير. ممكن تستبدليهم ببصل عادي، تستخدمي واحده بس حجم متوسط. ومعايا كرات، مش سهل ان انت تلاقي كرات، عادي ممكن تستغني عنه. انا ساعات بعمل الطعميه دي بالكزبره فقط. معايا شويه صغيرين خالص من الكزبره والبقدونس. حوالي 8 9 فصوص من الثوم. اقطع الخضر اللي معايا بشكل عشوائي كده لقطع صغيره عشان يبقى سهل ان انا اخلط المكونات مع بعض واضربها في الكبه. عايزه اقولك الطعميه مش شرط كل الخضره دي المتوفر عندك. انا بصراحه متوفره عندي، لكن انا احيانا بعملها بالكزبره الخضراء فقط، احيانا بعملها بالبصل الاخضر حسب المتوفر عندي. يعني البصل الاخضر بالعيدان الخضراء بتاعته ممكن تغنيكي عن الكرات لو مش متوفر عندك. بس طبعا التنويع في الخضرة اللي هنضيفها للطعمية هيفرق طبعا في القيمة الغذائية للطعمية. بس ما بنكترش الخضرة لان كترها هو اللي بيغمق الطعمية. يبقى اول حاجة عرفنا ايه السبب اللي بيغمق مننا الطعمية، انك تكتري كمية الخضرة بالنسبة لكمية الفول المدشوش. بعد ما خلطت الفول المدشوش مع الخضرة والثوم هبتدي اضربهم في الكبة. ممكن تضربيهم في الخلاط عادي او تستخدمي مفرمة، اي حاجة متاحة عندك. هقسم الكمية اللي معايا على مرتين لان حجم الكبة اللي معايا كبير الى حد ما، لكن لو هتستخدمي كبة اصغر من كده ما تكتريش على نفسك، قللي الكمية شوية. سيبي جنبك حوالي كوب من المية، هقولك هنستخدمه امتى. احنا الاول هنضرب من غير اي اضافة مية. كل شوية كده بالسباتولا تنزلي الجوانب عشان الخليط كله والمكونات كلها تتضرب. الخليط وانتي بتضربيه هتلاقيه خشن مش ناعم، فهنبتدي بقى نحتاج المية هي اللي هتخلي الخليط معانا ناعم. هتضيفي حاجة بسيطة خالص، معلقة معلقة لحد ما توصلي للقوام اللي هقولك عليه للطعمية. ما تزوديش مية عشان الطعمية ما تفكش منك وانتي بتقليها، احنا بس بنزود الكمية اللي تساعد ان هي تتضرب معانا. شايفين لون العجينة؟ هو ده اللون المظبوط. لو كترتي خضرة العجينة هتلاقيها اغمق من كده. شايفين القوام؟ هو ده القوام المظبوط، ناعمه. الميه هي اللي ساعدت معانا ان العجينه تبقى بالشكل ده. يفضل ان انت الكميه اللي ضربتيها تصفيها، يعني لو فيها اي ميه زياده بتخرج بالطريقه دي. وهنستخدم الميه اللي هتنزل منها وهنضرب بيها الكميه التانية من العجينه. لو تلاحظوا كميه الميه بسيطه، حاولي معلقه معلقتين بالكتير. هنزل بيهم على بقيه الكميه اللي هضربها. هنعيد نفس الخطوات، ولو حسينا ان هي محتاجه شويه ميه واحنا بنضربها هنضيف لها ميه بالتدريج معلقه معلقه لحد ما توصل للقوام الناعم ده. وبعد كده هتصفيها برضو من اي سوائل فيها زيادة عشان تبقى العجينة متماسكة معانا الى حد ما. دي الكمية كلها بعد ما ضربتها. شايفين اللون والقوام عامل ازاي؟ بجد كده مظبوطة قوي. تقدري في المرحلة دي انك تقسميها في اكياس وتحفظيها في الفريزر، بس انا بحب اضربها الاول بالمضرب اليدوي او المضرب الكهربائي. ولما تخرج معاكي برضو من الفريزر وتسيبيها لحد ما تفك خالص، اضربيها برضو تاني بالمضرب اليدوي او الكهربائي. بتخلي الطعمية معاكي هشة وتبقى كده يعني زي بتاعت بره بالظبط. انتي حتى لو لاحظتي تلاقي العجينة بعد ما ضربناها بالمضرب الكهربائي بقت هشة خالص. وطبعا تقدري تستخدمي المضرب اليدوي بدل المضرب الكهربائي، المتوفر عندك استخدميه. بعد ما ضربناها تقدري تحتفظي بيها في الفريزر. انا لسه ما ضفتش اي بهارات، بتحتفظي بيها في الفريزر من غير ما تضيفي عليها اي حاجه. هقسم الكميه دي على 4 اجزاء، جزء هقليه معاكم و3 اكياس هشيلهم واحفظهم في الفريزر. يفضل ان انتي تفرديها بالشكل ده، حتى مش هتاخد منك مكان خالص في الفريزر. ولما تيجي تخرجيها عشان تعمليها هتفك على طول، مش هتاخد معاكي وقت. زي ما انتم ملاحظين عملت 3 اكياس هحفظهم في الفريزر والباقي هقليه معاكم. هبتدي انزل بالملح على الجزء اللي هقليه، حوالي نص معلقه صغيره من الملح ومعلقه صغيره ممسوحه من الكزبره الناعمه. هي دي بس البهارات، مش بنستخدم على الطعميه بهارات تانية. هتقلبيهم كويس عشان الملح والكزبره يتقلبوا كويس مع عجينه الطعميه. في اضافه اخيره ممكن تستغني عنها، بس لو عندك متوفره ضيفيها، بتفرق، بتخلي الطعميه هشه معاكي. طرف المعلقه كده بيكربونات الصوديوم او اللي هو بيكنج صودا. حاجة بسيطة خالص، ما بتكترهاش عشان دي برضو ممكن تخلي العجينة تغمق معاكي. وممكن برضو تبقى ربع معلقة صغيرة من البيكنج باودر. ولو مش متاح خالص احنا ضاربينها كفاية بالمضرب الكهربائي فهي هشة اصلا. في طاسة على النار الزيت بيكون ساخن، بس درجة الحرارة بتبقى متوسطة عشان لو النار كانت حامية قوي هتلاقي الطعمية اتفرفت معاكي.
وهتبقي سايبه جنبك ميه وسمسم عشان لو حابه تعملي طعميه بالسمسم. هستخدم معلقه صغيره وانا بشكل الطعميه، ممكن تعمليها بايديكي بس احنا مش عايزين نوسخ ايدينا خالص. تبلي المعلقه الاول بالميه بالشكل ده، ولو بتحبي الطعميه حجمها اكبر من كده ممكن تستخدمي معلقه كبيره. حاولي تظبطي شكل الطعميه عشان تبقى طالعه معاكي شكلها مظبوط. انتي بتنزلي بالطعميه في الزيت، لو حسيتي ان الطعميه بتفك منك يبقى درجه الزيت عاليه قوي، يبقى تهدي النار شويه. عايزه اقول لكم وانا بقلي الطعميه يعني جوعت جدا، الريحه بتاعتها كانت خطيره. هتبتدي تقلبيها بقى عشان تاخد لون من تحت ومن فوق، وشوفي بقى انتي بتحبي الطعميه محمره خالص، بتحبيها نص سوا. يعني انتي بقى اللي هتبقي عامله الطعميه بنفسك وفي البيت هتاكليها بمزاج كده، وبجد النتيجه خطيره جدا. هعمل معاكم جزء بالسمسم، انا كبرت المعلقه، بحب اللي بالسمسم تكون كبيره شويه، وهي في المعلقه كده هتبططيها بسيط خالص وهتنزلي عليها بشويه من السمسم. في اللحظه دي كان الزيت ساخن مني قوي فالطعميه فكت مني بسيط، فعشان كده بقول لكم اهم حاجه ان الزيت ما يبقاش ساخن قوي. فهي في الاغلب اول طعميه بتنزلي بيها في الزيت هي اللي بتبقى الاختبار، يعني تشوف الزيت سخن قوي ولا تمام. حتى الطعميه اللي نزلت بيها بعد كده ما فكتش لاني كنت هديت النار شويه. هحمر الكميه اللي معايا كلها. جربي الطعمية مرة في البيت وبعد كده مش هتشتريها من برا تاني، لان بجد هتبقي ضامنة نظافة وعمايل والنتيجة حلوة جدا. والطعمية كده تلاقيها كده هشة ومنفوخة، بجد النتيجة حلوة قوي، واخدة طبقة مقرمشة من برا وهشة من جوه. عايزة اقول لكم وهي سخنة اولادي بيبقوا رايحين جايين عليها، بحس انهم كأنهم بياكلوا زلابية. اتمنى تجربوا الطريقة. شايفين الطعمية بمنتهى السهولة، عملناها سهلة جدا بخطوات بسيطة والنتيجة ممتازة جدا. انت بس امشي على الخطوات اللي انا قلتلك عليها خطوة بخطوة، ولما تعمليها انت المرة الجاية مش هتعملي نص كيلو بس، هتعملي كيلو، لان بجد هتلاقي النتيجة معاكي ناجحة ان شاء الله من اول مرة. واحلى حاجة لما تعملي الطعمية في ساندوتش كده مع جرجير، طعم كده خطير، حاجة من الاخر يعني. اتمنى ما تنسوش تعملوا احلى لايك لاحلى طعمية. اسيبكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.